واش هنا ما رحناش ننتظروا؟ يعني ماشي من المنتظر ان تكون انتفاضة شعبيه؟ من المنتظر ان يرجع الحراك الشعبي الجزائري للجزائر؟ اكيد ان هاد المعطيات، هاد les indices اللي كاينين دابا تؤشر على ان خص تكون في الجزائر شي انتفاضه، شي حراك، شي حاجه. خاص يتحرك الشارع الجزائري. علاش؟ لان داخلين فيه بالمعقول، يعني داخلين في الشارع الجزائري، ماشي راهم ما عقلوش عليه. يعني كلشي داكشي اللي الدولة دارتو يرجعوه للمواطن، المواطن يخلصوا. طبعوا الاوراق وداروا inflation وداروا تضخم في البلاد وطاح الدينار ودخلوا الاقتصاد الجزائري لهذا المأزق، وغادي يخلص الفاتوره، يخلصها المواطن الجزائري. واش المواطن الجزائري؟